أنتي بيتلهم مدري إفراتا كم نجستات يهودا أيتنسني حزب إسرائيل زواسيوم كباخي كمتسيو عسرت منفساوي حتوتات بسم أب وول ومنفس قدوس أهادو أملاخ سلام عمل العالم تركو فتوات حزب كريستيان كم ياللخم نلوم خا عسرت منفساوي حتوتات من نقاق حيزنا لكم أتينا لنا كسب مفتصمتا مسانا ختصنحو بخبر نعدمكم أبنا يريتو بوتا كندي كم زملسكم صحفوا لنا نبقولتكم باصح شير لايك سبسكرايب جبروا سلام جمار قطري حدا سب بخندي بحريات تفاتيرو سب بخندي بحريات تفاتيرو ملسي سب بشوعة بحريات تفاتيرو سلسته بحريات نفسي اتان 4 خاء بحريات السقا مالتي قصري كلته أبونا أدامن هيوانن نتداش سمعهم كاب جنة تباررو هراي نمل سنغيد مخري سيطان سمعهم كاب جنة تباررو اتمخري خاء نزا أصابلس زيا بالعواز ناتو كفو مخري سمعهم كاب جنة تباررو قصري سلسته بأدينا هيوان جنة تعزوة بداش جنة تخفته نبمل سنغيد بأدينا دنجل مريم قدس قدسان جنة تخفتلنا هراي قطري 4 كم مصحف قدوس اتزبزح معرفات زحازة مصحف داش يبحال كم مصحف قدوس اتزبزح معرفات زحازة مصحف داش يبحال مزمور داويت يبحال 150 معرفات زحازة يو مالتي هاراي قطري 5 نبي موسى كندي مصحفتي صحيفو ناب ملسنخيد نبي موسى 5 مصحفتي صحيفو لنا سميهم نزبلكا أوريت زفطرت أوريت زصات أوريت زلواويان أوريت زهلقو أوريت زداغم يبحالو قطري 6 كم مصحف قدوس مجمريا زتسور أبو من يبحال هراي نملس مسنغيد كم مصحف قدوس مجمريا زتسور قدوس أبو نبي هينوك يبحال زغا أب أوريت زفطرت معرف 5 قطري 24 نرخبو حتى قطري 7 سب انتاي انت جبريو ملأخ زبحال انتاي انت جبريخ سيطان زبحال سب بجبرو ملأخ ويدما سيطان يبحاليو اتي سيطان زبلو انتاي وتي ملأخ زبلوخ انتايو يزبل ناب ملسنخيد سب انت تصومه انت تصلي انت تفقره انت قربه انت سجده ازي ملأخ يبحال انت زي تصومه انت زي تصلي انت زي تفقره انت زي قربه انت زي سجده ازغا سيطان يبحال بجبرو مالتي نغطل حتى قطري 8 أملاخ مجمريا داشن فترة ملسي قطري 8 أملاخ مجمريا سماين مدرن فترة حتى قطري 9 أبونا أدم معس معلتي ويدما بينيت معلتي تفطيرو
መልሲ ኣቦና ኣዳም ብዕለተ ዓርቢ ናይ ንግሆ ተፈጥረ። ሕቶ ቁፅሪ 10 ናይ መወዳእታን ስላሴ ብምንታይ ሓደ ይኾኑ? መልሲ ብምንታይ ሓደ ይኾኑ እዩ ዘሎ ሕቶና ብባህሪ፣ ብስልጣን፣ ብፍቓድ፣ ብመለኮት በዚ ሓደ ይኾኑ ማለት እዩ። ብምንታይ ከ ሰለስተ ይኾኑ ዝብል ከዓ ብስም፣ ብግብሪ፣ ብኣካል በዚ ከዓ ሰለስተ ይኾኑ ማለት እዩ። ሓራይ እምበር ፍትዋት ተኸታተልትና እዚ ዓርቢ ዝካየድ መንፈሳዊ ሕቶታት እንተፈቲኹሞ ወይ ድማ ክሕተት ዘለዎ ትብሉ ኣቦታኩምን ፀሓፉልና። እንተፈቲኹሞ እውን ናብ ካልኦት ሰባት ክባፃሕ ሸር ላይክ ግበሩ። ሰላም መዓልቲ ይግበረልና መድኃኔዓለም። ስብሃት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን። አንቲ ቤተልሔም ምድሪ ኤፍራታ ካብ ነገሥታት ይሁዳ ኣይትንእስን ኢኺ ህዝበ እስራኤል ዝጓስዮም ካባኺ ክመጽእ እዩ።